أنا السبب إنك وصلتي لهون. الشعور بالذنب وتأنيب الضمير عم يخنقوني. اسمحي لي ساعدك. لا تحكي هيك، أنت ما إلك ذنب، يلي صار ما كان مسؤوليتك. إيه بس كان إلي إيد فيه، وأنا هذا المكتوب وهذا قدري، أنا قبلانة فيه وعم عيشه. خلينا ننسى وما نطلع لورا، الدنيا ما بتوقف والحياة ماشية. بتعرفي إنه عندي أكثر من موعد مشان الشغل؟ إلا ما يزبط شي واحد. أنا متفائلة. إن شاء الله حبيبتي، إن شاء الله. بصراحة أنا كمان بدي أحاول إني دور على شغل، بما إني عم بقدر أطلع بالنهار. بيسمحوا لك تشتغلي كمان؟ إيه كتير منيح. إذا لقيت شغل والأمور زبطت ما في داعي أنتو تشتغلوا. لا ما بيصير، كلياتنا بدنا نشتغل. بعدين أنا بشتغل ببيع بزر وشماسي، رح أشتغل كتير ليزيد الربح، بلكي بقدر وسع تجارتي. وأخيراً ضحكتوا وبطلتوا نكد. رح نسكر نادي الهموم ونغير الاسم لنادي المنتصرات. ايه كيف هالاسم بالله مو غير شكل؟ أنا بفتح. جيت. أخ يا قلبي يا روحي انت، ما أطيبك، شو اشتقت لهالريحة حبيبي انت. أخ مالي مصدقة كيف قدرتي تجيبي؟ إذا عرفوا بتصير مشكلة. هو اشتاق لك وانت اشتقتي له. ايه بس لا تفكري بشي. عم فكر فيه كل الوقت، دائما ببالي، ما عم بقدر اتقبل ولا اتعود على غيابه، ما قدرت. حاولت كتير. ما عاد في داعي تحاولي، رح يرجع لك. انت بتعرفي أمير، نحن كلياتنا بنغلط وهو بده يصلح غلطه. بعد إذنك فوتي انتي، هلأ بلحقك. كيفك؟ شكرا لأنك جبته لهيك. فينا نحكي، في شي حابب أقوله. طيب انتي قولي يلي عندك. ما ضل عندي حكي أبدا، كل ما بشوفك بتذكر خيبة أملي فيك. ما عم بقدر انسى يلي عملته. ماني مسامحتك. إذا بتجتمع الدنيا ما رح سامحك. مليكة، لا تفهميني غلط. بس يا ريت تروحوا، فهميني. انتي بتعرفي غلاوتك ما، بس أنا ماني مسامحته. أكيد أنا بفهمك وما فيني لومك، الحق معك، بس صدقيني هو ندمان. هلا ندم؟ سامحني يا عمري، سامحني. فريدة لو تسمعي. لا بعد إذنك ما رح أقدر. والله الحق معه، يلي عملوا فيا مانو سهل. حبيبي يا عمري. يا روحي. يا عمري. يلا خلينا نروح.